الكلاب الشرسة هو تعبير يستخدم لوصف الكلب الذي يظهر سلوكا عدوانيا أو عنفا تجاه البشر أو الحيوانات الأخرى. قد يكون هذا السلوك ناتجا عن تربية غير سليمة أو سوء تعامل أو عوامل أخرى. الأنواع الشرسة: ليس هناك سلالات كلاب محددة تعتبر جميعها شرسة بشكل عام. ومع ذلك، هناك بعض السلالات التي يعتبرها البعض أكثر اندفاعا أو قوة من السلالات الأخرى. من الأمثلة على بعض السلالات التي قد تحتاج إلى اهتمام وتدريب إضافي للحفاظ على سلوك صحيح: بور، دوبرمان، جيرمان شيبرد، وأكايا. تدريب الكلاب: يعتبر التدريب الجيد والتعامل اللطيف مع الكلاب أمرا ضروريا لتجنب أي سلوك عدواني. يفضل التعاون مع مدربين محترفين لتوجيه في تدريب الكلب وتعزيز سلوك إيجابي مطيع. السلوك العدواني: إذا كان لديك كلب يظهر سلوكا عدوانيا، فمن المهم التعامل معه بحذر. يفضل استشارة خبير في سلوك الحيوانات لتقييم الوضع وتقديم التوجيه الصحيح. يرجى ملاحظة أنه من الأهمية بمكان توفير بيئة آمنة ومسؤولة للكلاب والحيوانات الأليفة بشكل عام، وذلك من خلال التربية السليمة والتدري. إذا أعجبك الفيديو ضع لايك واشترك بالقناة لنستمر، وشكرا لحسن المتابعة.